شوية علماء بيعملوا تجربة فجابوا طيارة وبالقصد خلوها تعمل حادثة، وده عشان يشوفوا ايه اخطر وامن مكان ممكن نقعد فيه في الطيارة. التجربة دي المفروض كانت تعمل في امريكا، بس بسبب مشاكل في التصريحات فاتعملت في المكسيك. اكتشفوا ان الفيرست كلاس هو اخطر جزء ممكن تقعد فيه في الطيارة، بالذات رو رقم 7. ده لو حصل حاجة بنسبة كبيرة الناس كلها هتموت. وعايز اقول لكم ان سي 78 في التجربة طار 150 متر، يعني ده لو في حد قاعد عليه فهو انتهى. طب نقعد فين عشان لو قدر الله حصل حاجة ما نموتش؟ بصوا، هو الناس اللي كانت قاعدة في نص الطيارة من المرجح ان لو حصل حاجة يطلعوا بيهم بارتجاج وكام عظمة مكسورة كده. اما بقى امن مكان ممكن تقعد فيه في الطيارة هو جنب الويندز او في اخر الطيارة، لدرجة ان هم بيقولوا الناس اللي قاعدة ورا دي لو حصل حاجة ممكن يقعدوا عادي زي الفل ولا خدش. عامة لو مسافرين بتقعدوا فين في الطيارة؟